معايا هنا بيتك وسط اخواتك. ايه مالك بتلف حواليك كده؟ انتوا بعدين تجيبوني هنا ليه؟ عشان انا عاوز اتكلم معاك. تجيبوني بالطريقه دي؟ وانت يا سميح، انت يا سميح هتضحك عليا؟ انت يا مولاي تخونيني؟ بلاش نتكلم عن الخيانه من اولها يا عطيه. وبعدين يا اخي سميحه كان لازم تقول لك حاجه علشان تامن وتيجي. لو كانت قالت لك تعالى عشان تقابل منصور كنت هاجي يا منصور. لا كنت هتطلع جاري تبلغ عشان يجوا يمسكوني. كنت هتشهد عليا زور يا ابن عمي. عشان الحق يا منصور، عشان بدور على الحق مش لاقيه. حد يقول الحق فين؟ لما يضيع مننا شقة جدودنا وابهاتنا واحنا نقعد في بيوتنا حراس عليه. نبص لفرشتنا ما نقدرش نريح جنبنا، ونبص لمحلاتنا ما نقدرش نمد الايد ولا حتى نمد الخطوة. انت مش حاسس بيا يا منصور؟ انت غايب بقالك سنين، لا يمكن تحس باللي جوايا. اسأل اختك، اسألها اتعمل فينا ايه وتحرم علينا حتى نملى جفنا من خيرنا ازاي. مش انت لوحدك يا عطيه. لا يا طلعت بيه، انا لوحدي. اسأل نفسك كده، تقدر تسيب فيلتك وخدامك وعربيتك وتيجي تعيش هنا؟ ايوه بقالي مده ما حدش حس بقالي مده كلها كام جمعة؟ كام جمعة يا طلعت بيه؟ وهتجري الحلم عسكر حماك تصالحه حتى لو كان على حساب اخوك. مش هيحصل يا عطيه. هتشوف. احنا بقى قدامنا كام يوم وهالنا هيشت مننا. هنمشي في سوق العصر نشحت زي الشحاتين، والصناعيه اللي كانوا شغالين عندنا هم اللي هيمدوا لنا اليدين ويضحكوا علينا زي ما يكون فلوسنا ضاعت مننا ولا خسرناها في البورصه. ما تزعلش مني يا منصور، انا مش عارف اعمل ايه. انا هقول لك تعمل ايه يا عطيه. التليفون ده شغال يا علي؟ ايوه يا منصور، صلحت وركبت له وصله. ما بقاش من المغازيه يا عطيه، وانا قلتها لك في اول الكلام، بس انا عاوز اقول لك حاجه كمان. حلمي يا ابني بيضحك عليك. ابويا قال لي كده، قال لي حلمي عسكر بيضحك عليك. ما تشهدش على ابن عمك، خاف من ربنا. بس انا منصور انا مش هعمل ايه، مش عارف اعمل ايه يا منصور. نصب حلمي زي ما قلت لك، واذا ما كانش معاك نمره طلع اديها لك. الحكايه مش كده. لا الحكايه ازاي يا عطيه؟ انت عارفه ازاي؟ مجرد كلمتين قلتهم في محضر لا حواد ولا حجيب، لكن امد ايدي وابلغ على منصور ابن عمي لا. عايزكم تعذروني في حاجه، ما تطلبوش مني ان انا استعمل عقلي. لو عايزين استعمل عقلي هاتولي. انا بدور على عقلي مش لاقيه، نفسي الاقيه عشان ارتاح.